حتى لو مدفونه جوه الحيطه؟ لا مدفونه خلاص. خلاص دي بالنسبه لي بقى مكنه اللحام او مكوه اللحام. دي المكوه اللي بنلحم بيها المواسير مع بعضها. مواسير البولي بروبلين بيتم لحامها مع بعضها من طريق مكوه او مكنه. مكوه زي مكنه او زي مكوه اي مكوه في الدنيا بيبقى ليها لمبه، اللمبه دي بتطفي لما بتفصل، يعني لما بتوصل درجه حراره المكوه عند درجه الايه؟ الدرجه المناسبه اللي انا اشتغل بيها. غالبا بتبقى في البولي بروبلين بتبقى عند درجه 240 ل 260 درجه مئويه. تمام؟ وصلت الدرجه دي ابتدي اتعامل بقى. اتعامل ازاي؟ عايز الحم. تعالى كده ناخد وصلتين نشوف نلحمهم في بعض ازاي. ماسوره بالشكل ده مثلا اهي. دي ماسوره 3/4 ودي تيك 3/4. المفروض ان انا هلحمهم في بعض. ازاي؟ مش عارف. اللي بيحصل كالتالي، عشان دول يتلحموا ويخشوا جوه بعض، ايه اللي هيحصل؟ او حضراتكم متوقعين ايه اللي ممكن يحصل؟ يعني دي قطرها اكبر من دي اصلا. هم لا دي 3/4 ودي 3/4. تمام؟ عايز ادخلهم جوه بعض. بتسخن دي. ايه اللي المفروض يحصل؟ لا غير فكره التسخين، دي قطاع هيقل شويه ودي قطاع هيوسع شويه عشان يخشوا جوه بعض. وده اللي هيحصل دلوقتي بالتسخين. مش بالتسخين بقى، بالتركيب الوصله والماسوره في مكنه اللحام زي ما الصناعي ده بيعمل. دي مكنه اللحام اهي. تمام؟ بيحط الوصله من ناحيه وبيحط الماسوره من ناحيه. يعني التي بنجيب لها نفس القطر ولا نجيب لها قطر اكبر عشان لازم نفس القطر. لو جبنا لها قطر اكبر هتسرب. خلاص بص حضرتك النص عشان تتركب فيها. ما ينفعش. ما ينفعش. اللي بيحصل ان انا بجيب نفس القطر وابتدي اشتغل ازاي؟ ادخل دي في المكنه مكوه اللحام من هنا ومن هنا. افضل مثلا تقريبا من 5 ل 10 ثواني. او الصنايعي بيبتدي يبص ويلاحظ الخرزه لما تتكون. الخرزه هتتكون في الماسوره مش في الوصله. ايه الخرزه؟ هوريك حضرتك. الماسوره بتاع الوصله بتاعتي عشان توسع بتتاكل طبقه البروبلين من جوه، بس هتروح فين؟ جوه. لكن الماسوره بتاعتي عشان تقل بتاع المساحه بتاعتها بتتاكل طبقه البروبلين وبتظهر لك هنا كخرزه دايره مدوره بالشكل ده. شفناها؟ اهي. ايوه. كأنه بيعمل دخله لحاجه بسيطه. انا متخيله يا فندم لو انا عندي مثلا حاجه زي انا مدخل دي كده اهي كده. تمام؟ داخله في مكنه اللحام داخله كده، فدي بتسيح. البلاستيك اللي بتاعها ده هيسيح يروح فين؟ يطلع بره، يتجمع بره، فبيعمل لي الدايره الصغيره دي اللي هي الخرزه اللي بالشكل ده. اول ما هي الخرزه دي اتكونت زي ما بقول لحضرتك بيبقى فريدج من 5 ل 10 ثواني. الصنايعي بيطلع الماسوره من ناحيه وبيطلع الوصله من ناحيه ويدخلهم جوه بعض. هيخشوا ويضغط عليهم كده مفيش 5 ثواني. يعني هو تقريبا التسخين ده بيعمل شكل عشان يركبوا مع بعض. بالظبط، بيخليهم يخشوا جوه بعض، بيقلل مساحه سطح دي وبيزود مساحه سطح دي. تمام؟ يقوم داخلين جوه بعض. يبقوا سخنين طبعا. تمام؟ طبعا كلنا هو ده اللي بيستحمل الميه الان. قصه شركه الكابستين تلبسك. يعني لازم، انا عايزك تقلق، لازم تقلق. هو ده اللي هيستحمل ضغط الميه اللي في الشقه. ضغط الميه اللي في الشقه بيوصل 3 4 بار. ضغط عالي مش ضغط قليل. هيستحملوا اللي عملوا الصنايعي ده؟ بيستحمل اكتر من 12 بار. ما هو لما يجي يختبر هيعملها لكام بار؟ الشركه هتيجي تتصل حضرتك بيها، تيجي تختبر الشغل بتاعك. صورة الاختبار بتبقى بعديها على طول. في مكبس كده بيقعد يكبس بيختبر لي الخط اللي جوه كله. بيختبروا كام بار؟ ب 10 و12 وساعات بتوصل ل 15 بار. انت الميه عندك ماشيه 3 بار، هو بيختبر اكتر من كده. زي ما يكون حد ناوي يامن على حياته، بيروح لشركه تامين بتعمل له كونسولته كامل في المستشفى. كل حاجه عشان يضمنوا ان هو ما يتعبش قريب. تمام؟ نفس الفكره. باجي بعمل ضغط جامد جدا بالمواسير، اعلى من اللي هي تتعرض له في حياته كلها، عشان اقدر اديك ضمان. بيسيبوا كام يوم؟ نص ساعه، لا كام يوم، نص ساعه. لو شركات كبيره، يعني هنا كان المشروع ده كان دار مصر اللي في الشروق. هو الراجل راح قعد اسبوع هناك لان كميه شغل كتير، كان بيسيبها مثلا بالليل ساعتين 3 ويتنقل. تمام؟ لكن مش اوفر نايت، مش بالليل مثلا يعني تاني بيبان معاه على طول التسريب. المؤشر ده على طول بيحصل له بيتغير لو في تسريب عنده. تمام؟ هو الصنايعي اول حاجه بيخش يبتدي يبص على الوصلات. نرجع تاني بقى كده الصوره اللي كانت بعدين. اول حاجه الصنايعي بيخش بيبص على كود الوصلات، بيشوفها قدام عينيه. عشان كده الصنايعي ده عامل ايه؟ عشان انا عندي مواسير البارد والساخن حطيناهم موازيين لبعض، فبالتالي لما تيجي حضرتك تثبتهم بتثبتهم بميه اسمنتيه عشان يفضلوا موازيين لبعض.
اوعى الصنايعي اللي شغال يحط منى اسمنتيه على اي وصله. لو حط شويه منى صغيرين كده على الوصله، انا كراجل فني جاي اختبر مش هختبر منك، لانك قفلت الوصله بمنى اسمنتيه. لما انا هكبس دلوقتي ممكن جدا في خرم صغير بس المنى قافلاه، يظهر لي بعد سنه سنتين واديك ضمان وانا اللي اضيع. لا، يبقى شركه الضمان بتيجي من ضمن الشروط عشان تعمل لك كبس يبص على كل الوصلات. ده هو حتى بيكون معاه دايما قلم ماركر كده، يبتدي ان هو يعلم كده في الوصلات على الوصلات بتاعته كلها. يعلم علام كده، يكون في صوره هنا باينه العلام ده. لا هتلاقيها في الصوره. بيمشي يعلم علامه على اي وصله، يتاكد ان الوصله دي من انتاج الشركه اللي هو بينتمي ليها، ويتاكد ان الوصله باينه قدام عينيه. لو حضرتك حط الصنايعي منى اسمنتيه على الوصله مش هديك اختبار. ولسه حاصله كانت مع مهندسه حاضره معايا، كانت بتشطب فيلتها في الشركه في مدينتي، فكانت بتقول لي ده انا عملت وصله ميه كبيره في الشقه حوالي 8 متر 9 متر، والصنايعي راح حماها لي بنى اسمنتيه وكلام من ده وكده. فاقول لها طب هو الصنايعي كبس؟ قالت لي لا. قلت لها هو حماها بنى اسمنتيه كلها؟ قالت لي اه. قلت لها طب ما كده شركه الكبس مش هترضى. فراحت تساله، قال لها لا انا مش هكبس، انا هكبس لك انا وهضمن لك وكلام من ده وكده. عايز تجيب الشركه شالوا كل البنى الاسمنتيه اللي على المواسير. ما هي ماسوره واحده ولا كان فيها وصلات؟ ما هي الماسوره عندي البروبين نسيت اقولها لحضرتك بتبقى 4 متر. تمام، فهي كانت ماشيه 7 متر 8 متر، فبالتالي عندي ماسوره وكده.